ما حكم التدخين؟ ايه، هو التدخين مبني على قضية، وهي هل هو مضر أو غير مضر؟ يعني في السابق بعض أهل العلم قال التدخين مكروه مو حرام، وأكثر أهل العلم كانوا يقولون حرام، وبعضهم يقول مو حرام. ليش؟ لأن كانوا مختلفين هل يضر ولا ما يضر، والأطباء نفسهم كانوا مختلفين. الآن يقول الآن بإجماع الأطباء أن التدخين مضر، فإذا كان بالإجماع التدخين مضر إذن حرام، بس لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا ضرر ولا ضرار، والله جل وعلا يقول يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. أنت تحكم السجاير من الطيبات ولا من الخبائث، بس أنت تفصل فيها. مستحيل أحد يقول إن السجاير من الطيبات، والله مو مستحيل. كان معي مدرس لما كنت مدرس أنا، كان مدرس يدخن، قال من اللي يقول ان التدخين حرام؟ قلت له ليش؟ قال التدخين مثل الخبز. قلت شلون يعني مثل الخبز؟ قال الخبز اذا يضرك حرام، اذا ما يضرك حلال. التدخين نفس الشيء، اذا يضرك حرام، اذا ما يضرك حلال. ما في فرق بين التدخين وبين الخبز ابدا. قلت له هل تجرؤ انك تاكل بالحمام؟ واللي يقول لي لا ما اكل. قلت له تدخن بالحمام؟ قال احسن شيء. التدخين بالحمام روعه. قال احسن شيء. قلت له شلون؟ انت تقول نفس الخبز، ليش ما تاكل خبز بالحمام؟ قال فكنا من الموضوع الحين، سكر الموضوع. وكان عندي خال رحمه الله تعالى يقول شنو الشيء اللي تشربه لا اوله بسم الله ولا اخره الحمد لله؟ في واحد يشرب سيجاره يقول بسم الله، ها؟ فاذا خلاص قال اللهم لك الحمد الحمد لله اطعمني هذا ورزقني غير حول مني ولا قوه، ما حد يقول. فالصحيح انه ما يجوز طبعا، والضرر فيها واضح. نسال الله تبارك وتعالى يعني يصرف عنا وعنكم، يحفظكم وييسر امركم.